السلام عليكم، واش حوالكم؟ بون فيديو جديد ان شاء الله نكملو نكسبليكيو فيه تروازيام شابيتر الانتربولاسيون. لو بوان دارني بوان اللي وصلنا لها في الفيديو اللي فات، اكسبليكينا الانتربولاسيون دو لاغرانج، وعرفتو شنو هو البرانسيب نتاعها وعلى اي شيء تعتمد. C'est quoi la différence entre l'interpolation de Lagrange et l'utilisation de matrice de Vandermonde? Alors, bien sûr, il y a une différence. Alors, bien sûr, le vidéo اللي فات كان théorique, mais le vidéo هذا إن شاء الله راح يكون pratique, c'est-à-dire راح نابليكيو la méthode أو l'interpolation de Lagrange pour différents degrés. chaque fois le degré تاع البولينوم تمشي وتزيد. حكينا على البرانسيب تاع الدوغري دو بولينوم. شنو هو لو دوغري دو بولينوم؟ راهو مرتبط بلو نومبر تاع لي بوان اللي عندك. لو دوغري دو بولينوم شنو هو؟ سي لو نومبر دي بوان موان زا، تو سامبلومون. كنا قلناها ونظن راهي مفهومه. بون اون كومونس باغ لابليكاسيون الاولى. لابليكاسيون الاولى بولينوم دو دوغري 1. ديريكتومون بلا ما نخش في التفصيل وكذا، نخليكم تفهموا واش راني كاتب هنايا ديريكتومون بلابليكاسيون. بتيت ابليكاسيون عليها. لا كيسيون نيميرو 1، انا كي نقول بولينوم دو دوغري 1، بولينوم دو دوغري 1، واش معناها بولينوم دو دوغري 1؟ انه الدوغري دو بولينوم ايت ايغال 1. حنا واش قلنا لو دوغري دو بولينوم؟ يمشي على حساب لو نومبر دي بوان. Le degré de polynôme, c'est le nombre des points moins 1. كي نحكيو بالعكس، واحد قال لك انا حيكون عندي بولينوم دو دوغري 1، كي نمشي بالعكس شحال لازم لي بوان باش يخرج البولينوم نتاعي الدوغري تاعو 1. مادام نقولو degré de polynôme c'est le nombre des points moins 1. degré de polynôme 1 معناها il faut يكون لو نومبر تاع لي بوان تاعي واش 2 parce que 2 moins 1 est égal à 1. Tout simplement, باش يكون عندي polynôme de degré 1 il faut يكونوا عندنا 2 points. Tout simplement. Alors, بلا ما نطول ندخل directement في l'application. polynôme de degré 1 tout simplement راح يكونوا عندي 2 points. ها هما كاين 2 points تاعي 2 3 et 5 moins 6. 2 et 3 2 c'est x0 أو l'x0 هي 2، الfx c'est le 3 هكذا، الx1 الfx0 c'est 3، l'x1 c'est 5، l'image de 5 c'est la fonction x1 fx1. شي هذا معروف. alors راح نابليكي لو برينسيپ دو لانتربولاسيون دو لاغرانج باش نلقاو لو بولينوم نتاعنا. لاغرانج واش يقول؟ انا كي نجي نابليكي كيما قلت راح نابليكيو لو برينسيپ دو بولينوم دو لاغرانج او لانتربولاسيون de Lagrange pour trouver le polynôme qui est passant par les deux points هذوما. Le but نتاعي اني نلقى لو بولينوم اليونيك، يكون يونيك فرد بولينوم والديغري تاعو تكون سيفيزون لي يباسي على لي دو بوان. عندي دو بوان alors le degré de polynôme est égal à 1 وهذو هما لي بوان دو كولوكاسيون. tout simplement هذو هما لي دو بوان سي لو بوان دو كولوكاسيون. alors le but شنو هو؟ لو بوت انو نلقى لو بولينوم اللي يربط هاد لي بوان هذوما. tout simplement polynôme de degré 1. نجي نابليكي انايا لو برانسيب دو لاغرانج. لو برانسيب دو لاغرانج يقول لك ال اي اكس شنو هو؟ سي لا مولتيبليكاسيون، سا سي لو سامبل دو مولتيبليكاسيون دو جي. جي هو اللي يمشي ويتغير، يصدر جي هو اللي يمشي ويزيد. جي ايت ايغال 0 جوسكا 1 جوسكا ان. واحد يقول لي الان تاعي شحال هنا؟ الان تاعك مادامك تحكي على بولينوم دو ديغري 1 الان مرتبط على شحال بوان عندك. حنا عندنا الاكس 0 والاكس 1، صافي عندنا 2 بوان، عندنا او لي 2 كوردوني لو حبيتو نقولوها بلي كوردوني.
عندي هادو اللي هما نقولوا يعبروا على الاكس 0 وهادو يعبروا على الاكس 1. الور ان راح تكون ان تو سامبلومون هنا الان راح تكون عندك الان est égal à on commence par le 0 bien sûr. faut تغلطوا ما تقولوش on commence par 1 non تبداو بار 0 صافي. الان تاعي يتغير من 0 جيسكا 1. نبداو. يقول لك انا حاب نلقى الال واش هو الال 0 اكس. دونك كيفاش لقيت الال 0 اكس هكذا؟ ندير لا ملتيبليكاسيون بصح لازم نحترم هاد لا كونديسيون ان لو جي ما يساويش الاي. انا الاي نتاعي هنايا شحال؟ 0. لو نكومونسي بار جي ايت ايكال 0 وشنو هو؟ الكونديسيون ماهوش ني با فيريفي tout simplement parce que le g n'est pas égal à i. alors puisque انا لازم نلقى الاي تاعي هنا الاي تاعي ولات 0. alors باش نقول جي ايت ايكال 0 سي انتردي وعرفنا على واش انتردي في الفيديو اللي فات. الكونديسيون ني با فيريفي لازم يتفيريفي هاد الكونديسيون. alors نطلع للدرجه الثانيه ان جي ايت ايكال ان ايت ايكال 0 ما ينفعنيش. انا ينفعني ان جي ايت ايكال 0 ما ينفعنيش باسكو لازم لو جي ما يساويش الاي وانا الاي تاعي ايكال 0. الور ندير الجي تاعي ايكال 1 واش نقول؟ نقول سي لو اكس موان اكس 1 على اكس 0 موان اكس 1. اوكي الاكس هو الاكس موا واش موان اكس 1. الاكس 1 تاعك واش هو 5 ولا موش 5 tout simplement الاكس 1 est égal à 5. alors x moins 5 على واه؟ على الاكس الاي تاعي هو الزيرو. فدا راح نروح نعوض بالاكس 0. الاكس تاع اكس 0 واش هو 2 ولا موش 2 alors 2 موا واش موان اكس 1. الاكس 1 تاعي شحال 5 alors 2 موان 5 tout simplement ال 0 x est égal à x moins 5 sur 2 moins 5. راح نابليكي نفس البرانسيب لوسك كي نبداو نكالكوليو ال ان اكس. كي نبدا نكالكولي ال ان اكس الو طبقوا لو برانسيب ولازم نردو بالنا على الجي ما يساويش الاي. الور جي نبداو بالجي ايتيكال 0. وي 0 ما يساويش ال الور نبداو نحسبو من جي ايتيكال 0. كي نابليكيو لو برانسيب الور اكس موا اكس 0 سير واش سير اكس مادام رانا في ال1 sur x1 moins x0 sur x1 moins x0. bon x moins x1 x1 تاعي شحال باردون x moins x0 ما تشوفوليش x moins x0 x0 تاعي شحال 2 ولا موش 2 alors c'est x moins 2 sur واش sur x1 moins واش moins G est égal à 0. C'est-à-dire x1 moins x0. Tout simplement. Le x1 taille 5, le x0 taille 2. 5 moins 2. Ok. Est-ce que nous pouvons multiplier parce qu'on طلع في الديجري تاع الجي. G est égal à 0 مش مشكل parce que le 0 ما يساويش ال 1. Lorsque G est égal à 1, non, la condition n'est pas vérifiée. Alors نحبسو هنا. تولي لي ال ان اكس est égal à x moins 2 sur 5 moins 2 tout simplement. ردوا بالكم كي ديروا لي ملتيبليكاسيون تاع لي كوفيسيون تاعكم رد بالك انه الجي لازم ما يساويش الاي. هذا ما درنا وراهي سهله ما فيها والو كيما راكم تشوفوا. جبدتوا ال 0 اكس جبدتوا ال ان اكس نتاعكم tout simplement باش نلقى لو بولينوم نتاعي كيفاش ندير سي لا سوم دو اف اكس اي في ال اي اكس. لا سوم عندي 2 بوان الور الاي تاعي يتغير من الزيرو حتى لل1 كاينه ولا ما كانش كاينه. الور الاكس واش هو هو الاف اكس 0 في ال 0 اكس بليس الاف اكس 1 في ال ان اكس. اف اكس 0 الاف اكس 1 راهم عندنا راهم ماك لي كوردوني تاع لي بوان تاعي. واش بقى لي؟ بقى لي ال 0 اكس ال ان اكس حسبتهم par l'interpolation de Lagrange. ها هي كي ال 0 اكس ال ان اكس. الور تو سامبلومون واش عليا؟ ما عليا غير نعوض الاف اكس 0 واش هو شحال لا فالور تاع اف اكس 0 الاف اكس 0 سي 3 3 مضروبه في ال 0 اكس اللي هي هذه كاينه ولا ما كانش راهي 3 مضروبه في ال 0 اكس بليس واش بليس الاف اكس 1 الاف اكس 1 واش هي سي 6 هكذا بليس
moins 6 pardon, c'est moins 6. Alors, plus moins 6 tout simplement حتولي لي moins 6 مضروبة في ال ln x اللي حسبته ديريكتومون x moins 2 على 5 moins 2. احسب انشر دير واش تحب تخرج لك هكا ومع الاخر تخرج لك ايتيكال موان 3 في x بلس 1. هذه بولينوم و ايكواسيون دو كوا؟ هذه ايكواسيون تاع واش؟ تاع الدروا ولا لا؟ هذه تاع خط مستقيم تو سامبلومون تاع خط مستقيم. هذا ما كان، هذا واش حبيت نقول. وهكا نحسبوا واش حسبنا او جبدنا لو بولينوم نتاعنا سولون لا ميثود دو لاغرانج اللي يفوت على لي دو بوين وحيكون بولينوم اونيك والديغري نتاعو سيفيزون. مفهوم الكلام هذا؟ جو بونس راهو مفهوم. نروحو نابليكيو ديريكتومون لو بولينوم دو ديغري 2. البولينوم دو ديغري 2 و معليش نخلي يكون لو فيديو قصير باش تفهموني واش حاب نقول. الور نكري فيديو واحد اخر خير وخير بور لو بولينوم دو ديغري 2 باردون بولينوم دو ديغري. خير ما ندير فيديو ممكن طويل شويه. الور نكتفي بالفيديو هذا اللي شرحت فيه كيفاش نلقاو لو بولينوم نتاعنا هكذا. بقات فرد حاجه هنا برك نزيدها. كيفاش واحد يقولك ال 0 اكس وال ان اكس برك علاش هنايا وكيفاش تمشيو هكا وكيفاش قدر يرسمها هكا. حنا واش قلنا؟ راح نشرح هاد لو بوين هذه. حنا قلنا انه ال 0 اكس نتاعي ايتيغال 1 راح ياخذ ال 1 في البوين اكس 0. اما في تو لي بوين اللي بقاو راح تولي لا فالور تاعو ايتيغال ياخذ ال 1 في الاكس 0 وفي لي بوين الاخرين تو سامبلومون راح ياخذ الزيرو. وهذا حكينا عليه وثبتناه في الفيديو اللي فات. نفسي بالنسبه لل ان اكس. ال ان اكس ال 1 في ال 1 الور لازم لا فالور تاعو ايتيغال 1 في الاكس 1 وراح تكون في لي زوتر بوين. حنا عندنا فرد بوين في الحاله هذه دو ديغري 1 هي اكس 0 راح ياخذ قيمه الصفر. وعلاش رسمنا هكا دو دروا؟ بويسك اصلا كي حسبناهم الفونكسيون تاعهم سي دو ديغري 1 الور راح تكون تاع دروا تاع خط مستقيم برك. هذاك مكان. لو نجيو نابليكيو برك الور الاكس 0 نتاعي 2 5 الور في الاكس 0 نعاود نابليكي. الور كي تجي ترسم عوض لي هنايا برك الاكس 0 بواه الاكس 0 ب2 تولي تكتب لي هنايا سي 2 وهنايا الاكس 1 بواه ب5 وتو سامبلومون ال 0 اكس بالبرانسيب دو لاغرانج واللي ثبتناه في الفيديو اللي فات بالمحتم لازم لا فالور تاعو ايتيغال 1 في الاكس 0 اللي هي 2 في البوان اللي بقات اللي هي الاكس 1 محتمه لازم تكون ال 1. ميم شوز بور ال ان اكس. ال ان اكس لا فالور تاعو وين تكون 1 مادام نقولوا ال 1 اكس ال 1 لازم تكون ال 1 في الاكس 1 الاكس تاعها هي في ليكزومبل تاعي هي 5 الو راح تهز ال 1. الو تو سامبلومون كي تجي ترسمو مادام الدوغري نتاع ال ان اكس وال 0 اكس سي اكس ايتيغال 1 راح تكون دروا عليها رسمناها خط مستقيم وين ال ان اكس لا فالور تاعها ايتيغال 1 في البوان اكس 1 ولا فالور تاعها ايتيغال 0 في البوان اللي بقات. مفهومه؟ باش ما تحيروش كيفاش رسم لي ال 0 اكس وال ان اكس. هذا هما لي فونكسيون دانتربولاسيون وها هما كيفاش يترسموا avec le respect de conditions de Lagrange. اوكي اللي هو هذا ال اي اكس اي est égal à 1 quelle que soit la valeur de i. mais ال اي في d'autres points différents de i راح تكون égal à 0 quelle que soit la valeur de j qui تكون différente de i. هذه ثبتناها في الفيديو اللي فات ما نضرش نعاودو في الهضره. مفهومه؟ فهمتوا كيفاش تجبدوا لي بولينوم تاعكم؟ فهمتوا كيفاش تشكلوا كيما نقولوا حنايا كيفاش تشكلوا كيفاش تابليكيو لا سوم نتاعكم باش تلقاو البولينوم النهائي اللي هو ها هو كي. وكيفاش ترسموا لي فونكسيون دانتربولاسيون تاعكم اللي هما ال 0 اكس وال ان اكس. كيفاه نرسموهم بالطريقه هذه باسكو ما فيها والو. نفس البرانسيب في البوان تاعها ايتيغال 1 اي بوان خاطيتها راح تكون ايتيغال 0. اوكي نتمنى ان شاء الله تكون في هذا الفيديو هذايا. مانيش حاب نزيد دوغري 2 باش ما يكونش الفيديو طويل هكذا.
في الفيديو الجاي ان شاء الله راح نشوفوا لابليكاسيون في الديغري ايت ايغال 2 كيفاش راح نلقاو لو بولينوم تاعنا لوسكون مادام نقولوا بولينوم دو degré 2 alors on a 3 poids puisque le degré du polynôme c'est le nombre des poids moins 1. اوكي نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم. نعاود الهضره ديما اللي عندكم، اذا عندكم اي اسئله ولا ما فهمتوا ولا شيء اتصلوا بالديليغي ولا اتصلوا بيا ان شاء الله. هيا بون كوراج.